Ведь хочу лишь с тобой от секунды до вечности и назад. Ведь хочу лишь с тобой в дальние дали с собой и назад. Вот она, любовь залетая самой. Моя заветная, ты единственная моя. Моя заветная, без тебя ты единственная моя. Без тебя травы кружатся, будто молятся. Я склоняюсь пред тобой, будто молятся. Я склоняюсь пред тобой. И не надо мне, и не надо мне, не надо мне судьбы другой. И не надо мне, не надо мне судьбы другой. حرس الحدود بيوصلهم دليل على خيانة فيودور وبيقرروا انهم يحاكموه، بس فيودور بيقدر يهرب. أبلاميد بيقدر يلاقي زليخة، بس فجأة لقى حاله واقع بمشكلة. بيترو عرف انه ليديا بين الحياة والموت، فقرر انه يتزوجها. موجودين اليوم لحتى نكلل عبد الله بيترو على عبدة الله ليديا باسم الآب والابن والروح القدس. آمين. موجودين اليوم لنكلل عبدة الله ليديا على عبد الله المؤمن بيترو باسم الآب والابن والروح القدس. آمين. ببركة الله إله العظمة إله المحبة باركت زواجكم. اشربي. وهلأ يا أولادي خذوا خواتمكن ولبسوها لبعض. ليديا؟ ليديا شو صار لك؟ ليديا دكتور شو في؟ توفت من اللي عمل لكم. كيف؟ إذا هي فعلا ماتت أنا لازم صلي لها. داريا داريا كيف هيك صار؟ مين كان بيخطر بباله انه يصير هيك؟ ما بعرف، بس انا نفذت لها اخر طلب هي طلبته، صح؟ بعدولي خلوني اشوفها. لا لا طول بالك. باسم الآب والابن والروح لساتها عايشة. إله واحد. شو عم تقول؟ أكيد عايشة. لأنه هذا إغماء مو أكتر. داريا داريا قومي، ليديا عايشة وما صار لها شيء أبدا. ليديا بنتي. لا. ليديا ليديا يا حبيبتي. أنا لازم بارككم يا أولاد. ليديا ليديا دير حبيبتي. بالك عليها لأنه مو عن عبث رجع الرب للحياة. ليديا حبيبتي ليديا. مرحبا. أهلين. لازم تروحوا على الساحة هلا. ليش شو صاير؟ تعالوا بالأول. بروخر. ايه بروخر. خير. بروخر اسمع، عم خبر الناس كلهم حتى يجوا على الاجتماع. ايه بدي تخبر الكل يجوا لهنيك. فيودور هيك بده؟ لا أنا عم أطلب، والنسوان لازم يجوا كمان.
وانت تعال. شو صاير؟ اسمعي، برأيك رح يجوا؟ ما بعرف، خلينا نمر بالأول لعند ليبوشا. طيب. ليبوشا. ايه، شو بدك؟ ليبوشا، خبرت الناس يجتمعوا، تعالي معنا هلا. شو مشان فيودور؟ هذا هو الموضوع. ايه، رح كون عم استناكم. اها. يا حراس، ميرون، تعالوا على الساحة هلا. وليش على الساحة؟ انتوا تعالوا وبعدين بتعرفوا. ايه، بترجاكم انكم تجوا على الساحة وجيبوا نسوانكم معكم. يلا امشي. ومن امتى مرة بتدعي العالم على الساحة؟ هي مو أي مرة، هي مرت الزعيم. جوزها واحد خاين. وانت شو عرفك؟ معلوم، فيودور باع حاله للأتراك. عن جد؟ ايه. واكسانة باعت حالها؟ هذا الشيء ما بعرفه، بس يعني شو بيمنعه؟ بكفي بقى، حاجتك حكي بلا طعمة. عندكن هنيك حرملك؟ حسب، في ناس عندها وفي ناس ما عندها. وأنا بقدر يكون عندي حرملك؟ بس الحرملك بده مصاري كتير لحتى تقدر تصرف على النسوان. يا ترى تركيا دافية؟ ايه دافية كتير منيح. وقفوا، ما في داعي للخوف، بوعدكم ما حدا رح ينأذى إذا ضليتوا هادين، بس لحتى نقطع الحاجز. طيب أنا موافق، بس بعد السكين شوي لأنك خوفتها للبنت. هي تعال خبيني يلا. مو مشكلة، خلص عادي. عن جد قديش صار شغلات بيوم واحد؟ ما عم افهم مين ممكن يكون بعت القاتل. بدهم يخلصوا مني، معلوم، الأتراك المنافسين. على فكرة إذا حابب تعرف فيك تسأل بيت حماك الجداد. بدي أسألك يا دكتور، ليديا رح تعيش ولا لا؟ قلي أنت شو بتفضل؟ خلص روقي، شو بك؟ البنت تزوجت وكل شي من هلا رح يصير منيح. بتمنى هالشي، بس ليك بنتنا مرمية على التخت كلها جروح. يمكن الحق علينا نحن يا إيفان. خلص اهدي. انت بس قلي لي كيف ما انتبهتي لهيك قصة. أنا تفضل فوت. اعذروني. أنا خجلان لأنه ما لحقنا نتزوج قبل أنا وبنتكن، بس أنا بوعدكن من هون ورايح رح أهتم ببنتكن، لأنه هلأ هي أغلى شخص بالنسبة لإلي. شكراً إلك سيد بيترو. هلأ أهم شي صحتها لليديا، لازم تتحسن، ولما تقوم بالسلامة رح نحكي بأمور الشغل. أنا بعرف إنكن عانيتوا كتير من أبلميد، صح كلامي؟ تحكم فيكن من شان تنفذوا له طلباته. أبلميد هو يلي دفع ديني. لا، هو ما دفع ديننا، نحن كمان اضطرينا نشتغل مقابل هالشي. بس من هلأ ما عاد حدا يسترجي يعملكن شي، أنا رح أدفع عنكن وعن ليديا كمان. شكراً إلك على كل شي، بصراحة نحن ما توقعناك تكون منيح لهي الدرجة. ليديا معها حق إنه تحبك، وهداك أبلميد حكى عنك بشكل سيء. حكى عني؟ ايه. بتعرفي هذا الشي مو غريب عنه، لأنه كان عم يحاول يكسب حبها لبنتكن ليديا. الحقير الواطي.
أنا كمان بظن إنه هو اللي بعت حدا مشان يقتلني، لهيك لازم امسك هذا المجرم واستجوبه وبعدين بسلمه للشرطة. بالمناسبة، بيومها ما شفتوا أي حدا أو حسيتوا بشي مو طبيعي؟ لا، ما شفنا شي. ما كان في حدا بوقتها. يا حراس، يا أهل الضيعة، قربوا لعندي، اسمعوني شوي. كلكن بتعرفوا إني ما غلطت بحقكن، وخطأ زوجي مانو خطأي، بس أنا موجوعة لأنكن تركتوا فيودور بهالمحنة. بس الزعيم باع حاله للأتراك وغدرنا. ايه هو واحد خاين، باعنا وباع حاله عشان المصاري خلى عنا وباع حاله للأتراك، وهلأ لازم يدفع الثمن. ايه معك حق، فيودور غلطان، وأنا بعرف كيف عم يعاقب حاله على هالشي. بس انتو فكروا، لو خطفوا مرت واحد منكن وفي معاها طفل صغير وهددوه يقتلوهن، أنا بدي إياكن بس تفكروا شوي برواق وتقولوا يا ترى شو هو الصح وشو هو الغلط. مزبوط، معك حق أكسانا. صح يلي عم بتقولوا. يلا احكوا وقولوا انتو، لو كنتوا محلي يعني بين الحياة والموت بهديك اللحظة بدكن رجالكن ما يفكروا ينقذوكن بس كرمال ما يزعلوا رفقاتهم منهم؟ ما في مقارنة، لكن يبيع رفقاته للأتراك أحسن؟ ما اللي عم تقوله صحيح. كيف رح نرجع نصدق الزعيم؟ فيودور ما عاد رح يخذلكن، صدقوني. شو نعمل؟ صح، لأنه نحن نسوان لازم نحس بوجعها. اللي عم تحكيه أكسانا كله مزبوط. ايه مزبوط، عم تحكي مزبوط، حكي معك حق. وإذا الأتراك كانوا خطفوها مشان يقتلوها، فواجب على الزوج إنه يحمي مرته من كل شيء. معك حق بكل كلمة قلتيها، ايه؟ وما بيحق لكم تحاكموا على هذا الشيء، لأنه ما حدا منكم كان بوضعه. هاد يلي ناقص، النسوان صاروا يقولوا لنا مين يلي معه حق وشو لازم نعمل. انت شو قصدك؟ ما بيجوز، ما بيصير، ما بتعرف، ونحن بنعرف أكثر منك. نسوان بكفي حكي خلاص. اسمعني يا ميرون، فيودور فينا نسامحه لأنه نحن مسكنا المجرمين. ايه، الصيدة كبيرة والمسؤولين رح يتشكرونا. ولو ما كانوا الأتراك متقصدين هالعملة ورموا لنا هالرسالة ما كنا رح نلاقيهم. هلأ لازم نمسك الهربان، مو نختلف بين بعضنا. يلا احكوا، شو رأيكن يا حراس؟ وهلا منسامحه يا أهل الضيعة؟ أكيد منسامحه، هو بيضل منسامحه. طيب، شكرا لكم على كل شيء. أنا رح روح بالسلامة. بطلة هالأكسانا دافعت عن زوجها. فعلا فيودور محظوظ لأنه أكسانا مرة كتير قوية، إما كانت هيك تدافع عن زوجها بكل قوتها. أهلين رومان. مرحبا أكسانا، جبت الطحين. لكن حطن هون. أنا بمسك الحصان. شكراً إليك. واقف. شكراً إلك، صار فيك تمشي. طيب أنا رح روح، وأنتي انتبهي وما تحملي أي شيء تقيل. ماشي، بخاطرك. يلا. شباب، مين عم نستنى هون؟ بما انه اهل الضيعة مسكوا كل مهربين. عم يقولوا اهم واحد مفقود وفي مكافأة كبيرة عليه. انت هلا بالخدمة وهي هي مكافأتك. وشو كان في بالقاطرة اللي مسكوها امبارح؟ كان في شي محرز؟ ايه كتير محرز، ونحن كمان اكيد رح نمسك شي. طلعوا يا شباب، كأنه في حدا جاي. واقف عندك. مرحبا شباب، يعطيكم العافية.
شكرا كتير يا عم. يلا كمل طريقك. وقف. وصلنا. فيك تطلع، لا تخاف. قطعنا الحاجز. أنا شايفك من قبل. مو مهم. وأخيراً خلصنا منه. يلا فيك تمشي. إيفان، لك أنت شو عم بتساوي؟ ليش عم تخبط هيك؟ ما صدقنا ليديا تنام، هلأ بتفيقها. دكتور معه لا تخافي. منيح إنه وافق يبقى عنا يوم تاني لو ما رضي، بجوز كنا رح نتلبك وما نعرف شو نساوي. اسمعني إيفان، عم فكر إنه لازم نروح لعند المحترم مشان يصلي كرمال بنتنا ليديا. صلواته عم بتساعد الناس، بس أنا خايفة روح لأنه ما بدي أترك ليديا لحالها. بتعرفي؟ بظن إنها رح تتحسن بما أنها تزوجت. إيه معك حق، المفروض هذا الشي يساعدها للطيب بما أنها تزوجت بيترو. وبصراحة هالشخص مبين عليه كتير منيح، مع أنه أكبر من ليديا، بس بحبوا بعضهم وهي كتير بتوثق فيه. وهلأ ما عاد في داعي نخاف، لا من أبلميد ولا من الشرطة. وأخيراً يا إيفان قدرنا أنه نعيش لحتى نشوف هذا اليوم. مزبوط. يلا بسرعة نزلوا البضاعة وحطوها، بلشوا شغلكم. شو اللي عم بيصير؟ في حدا برا، يا ترى مين بيكون؟ يلا استعجلوا شوي. حطوا هنيك فوق على اليمين. إيفان، شو معنى هالشي؟ هالشي معناه إنه صار عنا معلم جديد. حطوا هون جنبهم. يلا. أول شي أكيم وبعدها أبلميد وهلأ هاد. مو ضروري يكون هيك المقصود، يمكن عم ينقل أغراضه لعنا. طيب 1 2 3 يلا استعجلوا خلصوني. كل شي صار واضح. طلعنا من تحت الدلف لتحت المزرعة. لا تحكي هيك. خلصنا. يلا تحركوا. شكله ما في حدا. شو بدنا نعمل؟ وين رح نروح فيها؟ شو قال أكيم؟ شو بيعرفني؟ قال إنه هو ما عاد بده إياها وأمر نسلمه إياها باليد. وشو بدنا نعمل فيها؟ خلينا نحطها هنيك بالزاوية. لك معقول نزلتها بالشارع؟ أنت شو فارقة معك؟ بكل الأحوال ما رح تعيش. وقف. يلا.
ايه هيك منيح. يلا بسرعة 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 انتبه. هي بسرعة بسرعة. يلا انتبه تدعس عليها. دورك. يلا. شو انت ما بدك تزت قصك؟ مانو معي القص. العاب باللي معك. شو رأيكم بهالحركة هي؟ العمى فت من جديد. كيف بدك ياني فت؟ ما ضل معي ولا قرش. بس هيك رح تروح على البيت بدون بنطلون. خلوني اعوض خسارتي على الاقل. كيف بدك تعوض خسارتك وانت ما معك ولا قرش؟ وهيك من وين جايبه لهاد؟ من وين ما كان بدي العب عليه. مبين عليه غالي. لازم نرفع الرهن اكثر. دير بالك ما تخسره. افتحوا لي. مين هي؟ أولغا. أولغا شبك شو صاير معك؟ ردي علي، عم تسمعيني؟ أولغا تحملي، بترجاكي تحملي. يلا تعال نفوت نكمل سهرة أنا وياك. المكان غالي. ليش؟ حابب ألعب معكم، ممكن؟ بقديش بدك تراهن؟ هدول عود. مسيك. هي إلك. بلشوا. ستة. وهيك لعاب دورك. بس تتعلم كيف تلعب رجال عنا. لعب. هي إلك. تحملي تحملي أولغا. افتحوا الباب. ولك افتحوا الباب. وينه؟ قل لي وين بدك تروح هلا بهالخاتم؟ ما عندنا نسوان يلبق لها هيك خواتم. إذا هاد الخاتم معي ما بدي نسوان بالمرة. يلا امشوا بسرعة. شكرا لك. ما في داعي للزعل. يلا مسيك مثل ما بدك. شكرا. سلام. Ты скажи, друг мой, чтоб меня домой не ждала. Передай словцо, ты заветное, и отдай кольцо обручальное.
يا كلب يا حقير. لعمى سرق الخاتم مني. حظي شو حلو، خاتم السلطان صار إلي. طبعا كل هالشي واضح انه مهم، بس صعب انه ينفهم. صح، حتى أنا ما قدرت أفهم كل شيء، بس الشيء يلي مكتوب قدامي إنه وريث مصطفى رح يكون مؤسس السلالة اللي رح تحكم العالم. غولي خان؟ النجوم ما بتذكر أسماء. خريطة البرج عملوها قبل ما يولد، قصدي حتى قبل ما يولد غولي خان. بس أنا في عندي قناعة تامة إنه بهذا الوقت ولد ابن تاني لمصطفى هون بروسيا. هيك لكان معناها صار لازم نلاقيه ضروري بأسرع وقت ممكن. انت لازم تعمل هالشي. حاضر يا بك. أنا صار عندي مشاكل ولازم حلها بسرعة، لهيك بدي سافر. ليش شو صاير معك؟ على الأغلب تجارتي ضايقت حدا مهم ويمكن يقتلني. لا تقولها. شو هالبلد هي؟ ايه اطمن، أنا رح لاقي لك حل. لهيك رح سافر على تركيا، رح أطلع معكن، هيك بقدر حافظ على حياتي. أما إذا قتلوني حضرتك بتعرف إنه ما في غيري بيقدر يدور على الولد. فاهم علي؟ ما بتحرك خطوة واحدة قبل ما أنهي القصة. الموضوع محلول. إذا هيك في عندي ناس موثوقين هون بروسيا رح أطلب منهم يتابعوا هذا الموضوع لحتى أرجع، وهيك ما منضيع وقت. طيب ما في أي مشكلة. أنا بكرة بحكي مع مصطفى وبقنعه إنك تروح معنا. ممنونك، شكرا، أنقذت لي حياتي يا بيك. ماشي حاله، حتى حلو كمان، بس نرتب أغراضنا منقدر نعزم الضيوف لعنا. ماريسا أنت رتبي البيت بشكل حلو. جهزوا غرفة البيك لأنه تعبان وبده يرتاح. طالعوا لفوق. وهذا حطه بالمطبخ. شو اللي جابك لهون؟ البيك طلب مني إني ضل عم راقبك، وهادي اللي عم بعمله. اللي شو بدك؟ انتي حلوة كتير، والبيك ختيار. عم فكر لشو بده هيك مرة. بعد أنا ماني ماسكك. خليني امرق وإلا بخبره لزوجي. ايه خبريه، في وحدة مثلك قالت هيك بس تاني يوم ما فاقت.
شو؟ لا ولا شي. ما بدي أجل الموضوع. أعرف أسماء التجار الكبار واعزمهم اليوم، خليهم يجوا لعنا على الغداء. بتنفذ كل شيء، لأنه كل ما عرفوني أبكر كل ما كان أحسن. لوين عم تطلع؟ استنى شوي. مو أي شخص بتعزمه، سأل كتير منيح بالسوق. بدي منك تعزم بس المحترمين. انت بتعرف تحكي تركي منيح، لهيك كلفتك بالمهمة. فيك تروح. ماريسا تعي لعندي، في إلك مهمة. قررت إني أعزم مجموعة تجار على بيتنا اليوم على الغداء. بس نحن اليوم وصلنا وأنا ما بعرف أي شي هون. ماريسا شو هالحكي؟ أنت ست الستات، شو هالحكي؟ لهيك أنا عم أطلب منك بما أنك أنت ست البيت، مشان يكون كل شي جاهز ومثل ما بدي، ورح أعطيكي مصاري قد ما بتحتاجي. فيك تعزمون اليوم، بس لو سمحت في عندي طلب صغير. شو؟ شو بدك؟ يلا روح، وقت بدي اياك بناديلك. ايه شوفي، ممكن تطلب من ألتان إنه يعلمني؟ شو؟ اللغة التركية؟ لا، يعلمني مهاراته. قصدك فنون القتال؟ ايه. ليش شو في؟ بدي دافع عن حالي. معقول؟ هالشي بيساعدني ببلد غريب. لا أحسن يعلمك تركي، بس مو مشكلة، رح خليه يعلمك، بس لازم تضلي متذكرة اتفاقنا. ممنوع منعا باتا يصير بينكن أي شيء. ايه معلوم، رح روح وخبرهم شو يعملوا. جيبي شمعة، يلا بسرعة. أكسانا! أكسانا! فيودور، وين بدي حطها؟ جيبها لهون. يلا تعال حطها على التخت. نادي لي بوشا، يلا ناديها بسرعة. أولغا، أنا بوعدك إني ما خليك تموتي. أولغا تحملي بس شوي. أولغا عم تسمعيني؟ أولغا. كانت رح تقع. لبوسة، شوفي، اتركي كل شي بإيدك وتعالي معي. ليش شو صاير؟ تعي في عنا مصيبة. شو يلي صاير؟ بس خليني احط الحطب بالأول. أسرعي رح أسبقك. يعني شو بدها مني هلأ؟ شو يلي
اللي صاير معه؟ فوتي لبوشا، هي جوا. يلا يلا بسرعة. طيب بعد عنه. شو صاير معه؟ مبين عرقانة كتير. في حرارة، شكلها حمى. وانتي ليش هون؟ ما بصير تضلي. شو فيها؟ روحي من هون. أكسانة اطلعي. حالتها كتير تعبانة. فيودور، مبين انه هاي البنت صاير معها سل. انت خدها على المدينة، لازمها رعاية، بدها مشفى بسرعة. لا بالمدينة رح يقتلوها، لهيك أنا اضطريت جيبها على الضيعة لحتى نعالجها. ومين بده يعالجها؟ يلا قلي لشوف، شو دخلني بالموضوع؟ أنت بتعرفي الأعشاب كلها. مين قال لك إني بعرف كل شيء؟ هي شغلة تانية وما رح أتحمل ذنبها لهالبنت. بعد عني، اتركني، أنا بدي ما في حدا بيساعدها غيرك، افهمي. بعد عني، بترجاكي. طيب. أنت بس اتركني فكر. يا ربي أنا خايفة كتير. ماشي، أنا رح حاول. اسمعني منيح، بس أنت المسؤول، هذا قرارك. شو ما صار معها لازم تكون جاهز. أنا رايحة أجيب العشاء. ماشي يلا، ما رح يلا بسرعة لي بوشا، يلا استعجلي. تحملي حبيبتي. انت يا ولد تعال لهون. شو بدك؟ شو هاد هيك أهلك ربوك؟ العالم بيقولوا شو بتريد. انت بتعرف مين أصحاب هالعنوان؟ هلأ مانن بالبيت. ايه هذا الشي واضح، بس امتى رح يجوا؟ ما بعرف بالضبط. إذا بدك أنا بستلم وبوصله، لا تاكل هم. مو شايف شو مكتوب؟ بيتسلم البريد للسيدة أولغا سوتنيك حصراً باليد. شو هالمصيبة هي؟ شو بدي أعمل؟ لازم أرجع مرة تانية. اسمع مني، أنا ما رح أخذلك، لا تقلق بنوب، أنا هون كتير معروف. بدك تطلب مني مصاري مع هيك؟ لا، ست البيت بتكرمني، خليني طالع بس حق خبزاتي. طيب مسيك، بس ضل متذكر حصراً باليد، مفهوم؟ مفهوم. انتبه منيح. بس انت من الشرطة ومن واجباتك انك تلاقي المجرم. بسمعني يا أستاذ، نحن بنعمل كل شي بنقدر عليه، بس أنا رح أرجع أقول لك، إذا أنت ما شفت المجرم وما عندك شهود، اكتب شكوى وممكن الخاتم يلتقى عند حدا من التجار، وقتها بننتظر ومنشوف. روح هلأ. أنا ما فيني استنى، أنت لازم تتصرف، أنت ما بتعرف قيمة هالخاتم، أنت بتقدر تشتري بحقه هالمدينة مرتين. أيوة، معناتها هالدرس لإلك مشان تتعلم، ما تمشي بالليل ومعك شغلات غالية. كتير منيح انه لساتك عايش. شايف الوقت مناسب لتعطيني درس؟ انا رح اشتكي عليك للمسؤولين. معناتها يلا انقلع من مكتبي. رح وصلها للمحافظ، ما رح اسكت عن حقي بنوب. وانت شو عم تعمل هون؟ جيت لهون لحتى اشوف اذا في اخبار بخصوص موضوعي. اي اخبار؟ ما انا قلت لك لازم تروح على تركيا. بس قلت لحالي بجوز انه خلاص بكفي، هذا الناقصني. شو رجعوا يدوروا عليه؟ وانت شو بدك؟ بتعرف وينه؟ لا بس أنا بعرفه. يعني بدك تاخذ المكافأة؟
لا، أنا وهو كنا رفقات وكنا مستأجرين غرفة مع بعض واختفى فجأة. بس أنا صار لازم فضي الغرفة هلأ. شو بعمل بغراضه؟ شو بيعرفني؟ شو ما بدك ساوي؟ أنت ما بتعرف وينه؟ بما إنه رفيقك مو مشكلة، رح أقول لك وين. هو بتركيا مو هون. منيح كتير. أنا رح أروح. أنا بتحمل مسؤولية اللي صار لك. ما قدرت أحميكي. طيب هدول خلصوا. تذكري منيح، هدول الأعشاب لازم تشربهم. فهمتي؟ ايه. بتخلي هذا منقوع شي ساعة، بعدين لازم تشرب منه نص كاسة 3 مرات باليوم. طيب. هذا هلأ ما بتستخدميه، بتحطيه بمحل معتم. أنا رح لفه ولازم ينقع ليلة كاملة. حفظتيهم؟ ايه حفظتهم. حلو، خليهم هون. شو رأيك انت؟ رح تعيش؟ ما بظن، وضعها كتير صعب، ما رح تطيب بس بالأعشاب. بس لساتها صبية. وإذا صبية شو طالع بإيدنا؟ ما فينا نعمل شي. اسمعيني منيح أكسانا، أنتي من المفروض ما تقربي أبداً عليها. أنا صار لازم أمشي، عندي المعزاية لسه ما حلبتها، بتكون قلب الدنيا. يعطيكي العافية، شكراً لإلك. على شو عم تشكريني؟ ما أنا ما عم بعمل لك شي منيح، بالعكس ساعدت يلي مفرقة بينك وبين زوجك. أحياناً بفكر لو بتموت عن جد كلياتنا منرتاح. شو عم تقولي انتي؟ اوعى تحكي هيك. ماشي، ما بيصير اللي عم بقوله، بس هيك بيخطر لي. شو ساوي؟ يلا بخاطرك. ماشي، باي. أولغا، أولغا بترجاكي ما تموتي. كيف بدي أعيش من بعدك؟